الاخوان، شوفوا معايا هاد الكارثة هادي، شوفوا معايا هاد البنت القصير غادية مع هاد الافريقي هاد العزي هذا. هادشي في كازا. شوف الله خرجها من داك الخلا، فهمتي؟ شوف الا ما ضربتك النفس على هاد البنت هادي، والله الا عرف راسك ماشي مغربي، فهمتي؟ عرف راسك ماشي مغربي، اقسم بالله. هاد البنت راه قاصر، قدر ما عارفه هي ما عارفاش هادشي اللي كيوقع. راه في الروضة المنسيه في كازا، عين السبع. حشومه حشومه، والله الا حشومه بالله. دابا هادشي راه كيشكل خطر كبير، اقسم بالله. هادشي دابا راه غادي وكيتزاد على الحد. دابا بنت قاصر غادية مع هاد الافريقي هذا، ما يقدر هي ما عارفاش مسكينه، فهمتي؟ استغلها من واحد الناحية، يقدر تكون هي مبليه بالبوفه ولا شي حاجة واستغلها. هادشي راه كيضر في الخاطر، والله الا حشومه بالله. تشوف بنت بلادك بحال هكا. ايوا الناس ديال كازا كنعرفوكم رجال. اش هادشي الناس ديال كازا؟ والله ما راك راجل ما تحركت فيك شي حاجة، سواء تكون مسؤول ولا مواطن عادي. والله الا ما تحركت فيك شي حاجة عرف راسك الله ماشي مغربي، اقسم بالله. اللي تشوف بنت بلاد كيستغلها بحال هاد النوع هذا، اقسم بالله الا حشومه بالله. ملي كتشوف بحال هادشي راه كارثة، اقسم بالله. دابا هاد البنت على الله، دابا هاد الافريقي هذا واش استغل من ناحية البلية، حيت كاينين بزاف ديال الافارقة كيبيعوا هادشي ديال المخدرات، كيبيعوا البوفه، فهمتي؟ وكاين دوك البنات الله يحسن العوان اللي مبليين كيستغلوا الافارقة هادي. هي بنت قصير مازال ما عارفه والو، استغل هاد العزي هاد الافريقي هذا. راه العزي تكون عنده واحد 27 عام ولا 28 عام بحال هكا، يلا مخرجها من الخلا. شتي لما ضربتك النفس على هاد الحاجة هادي. اخوان، اللي عنده شي بنت يرد ليها البال، اللي عنده شي بنت يرد ليها البال. لا راه الوقت خيار، راه تخلطت الوقت دابا، راه الافارقة ولاو كثار هكا ديال الافارقة هكا فيما مشيتي في جميع المدن.